لو في كحة مستمرة مش عايزة تروح، وخصوصا لو كحة ناشفة ومزعجة، الشرح ده هيقدم استراتيجية قوية من جزئين عشان نتعامل معاها. يلا بينا ندخل في الموضوع على طول ونشوف ازاي. طيب، أول حاجة محتاجين نفهمها كويس هي فكرتنا عن الكحة نفسها. أغلب أدوية الكحة بتشتغل كمسكنات، بس خلينا نفكر فيها لحظة. الكحة في حد ذاتها مش هي المشكلة. الكحة دي عاملة زي جرس الإنذار، الجسم بيستخدمها كآلية دفاع مهمة جدا عشان يقول لنا إن في حاجة غلط، في فيروس أو في أي مهيج في الحل. وهنا بتيجي المشكلة الحقيقية. لما بنسكت جرس الإنذار ده بالأدوية، احنا كده بنكون بنطنش الحريقة نفسها. الهدف مش إننا نسكت الكحة وخلاص، الهدف إننا نلاقي سببها ونعالجه من جذوره. في الموضوع هنا ليه طريقين واضحين جدا. الطريق الأول هو إننا نوقف العرض مؤقتا، وده يعتبر حل سريع لكنه مش دايم. الطريق التاني وده الأهم هو إننا نعالج السبب اللي ورا الكحة دي، وهو ده الحل الفعال بجد على المدى الطويل. طيب تمام، عشان نعالج السبب لازم الأول نعرف هو إيه أصلا. خلينا نبدأ رحلة البحث دي عن الأسباب المحتملة. هنبدأ بالحاجات المعروفة وبعدين نوصل للسبب الأساسي اللي هنركز عليه في شرحنا النهاردة. فطبعا في قائمة من الأسباب المعروفة اللي بتيجي في بال أي حد أول ما الكحة تطول، زي ما شايفين كده حاجات زي الإفرازات الأنفية، ارتجاع المريء، أو حتى جفاف الجو. دي كلها أسباب محتملة ومشهورة لكنها مش كل القصة. لكن اللي هنركز عليه النهاردة هو السبب مختلف شوية ومش بيجي في بال ناس كتير. ماذا لو الكحة دي كانت ناتجة عن خلل في الإشارات العصبية اللي في منطقة الحنجرة نفسها؟ النقطة دي بصراحة مثيرة جدا وهتودينا للحل مباشرة. الحالة دي اسمها تشنج الحنجرة أو لارينجوسبازم. ببساطة شديدة هي تشنج مفاجئ بيحصل في الأحبال الصوتية، والمثير للاهتمام هنا إن واحد من الأسباب الرئيسية للحالة دي هو نقص الكالسيوم في الدم، لأن الكالسيوم ده ضروري جدا عشان الإشارات العصبية تشتغل صح. طيب، إيه اللي بيسبب نقص الكالسيوم ده أصلا؟ التسلسل اللي قدامنا ده بيوضح الحكاية كلها. كل حاجة بتبدأ من نقص فيتامين د اللي هو أساسي عشان الجسم يعرف يمتص الكالسيوم. من غير فيتامين د الكفاية الكالسيوم بيقل في الدم، وده بيعمل خلل في الإشارات العصبية للحنجرة، والنتيجة كحة ناشفة ومستمرة. تمام، بعد ما فهمنا المشكلة جاية منين، خلينا نتكلم على الحل. هنبدأ بالجزء الأول من الاستراتيجية بتاعتنا، الحل السريع اللي بيجيب راحة فورية للأعراض. وهنا بقى بتيجي الضربة المزدوجة اللي اتكلمنا عنها في الأول. هنبدأ بالضربة الأولى، الحل السريع اللي بيستهدف تهدئة الكحة دي بشكل فوري وفعال. الحل ده بيعتمد على مكونين أساسيين بيتحطوا في جهاز بخار أو نيبيولايزر. الأول هو الناك، وده مضاد أكسدة قوي جدا بيهدي الالتهاب وبيساعد على تكسير أي مخاط. والتاني هو المغنيسيوم اللي دوره إنه يهدي الأعصاب والعضلات، وهو كمان ضروري عشان فيتامين د يشتغل كويس. والطريقة بسيطة جدا، الخطوات واضحة اهي. بندوب بودرة ال NaC في شوية مياه دافية، وبعدين نضيف ملح الإبسوم وندوبه هو كمان. الخليط ده بيتحط في النيبولايزر وبيتم استنشاقه. والنقطة الأهم هنا هي السرعة. بنتكلم في 5 دقائق بس. تخيل إن في خلال 5 دقائق المحلول ده بيوصل مباشرة عن طريق البخار لمنطقة الحلق والرئتين، وبيهدي التشنج العصبي والتهيج اللي مسبب الكحة. دي مش مجرد راحة، دي راحة فورية وموجهة للمشكلة بالظبط. بس طبعا الراحة السريعة دي مش كفاية. دلوقتي لازم ننتقل للضربة التانية في استراتيجيتنا، الحل المستدام وطويل الأمد اللي بيمنع المشكلة ترجع تاني من أساسه. والجدول ده بيلخص الفرق ببراعة. الحل السريع هدفه راحة فورية في دقايق عن طريق الاستنشاق، أما الحل طويل الأمد فهدفه إنه يعالج السبب الجذري نفسه على مدار أسابيع وشهور عن طريق المكملات الغذائية. وهنا النقطة الحاسمة، الحل طويل الأمد بيعتمد على تصحيح النقص الغذائي اللي سبب المشكلة من الأول خالص. ده بيتم عن طريق أخذ فيتامين د 3 بجرعات كافية، ومعاه المغنيسيوم اللي بيساعده يشتغل، وفيتامين كاف 2 اللي بيضمن ان الكالسيوم يروح للعظم مش لأماكن تانية غلط. التلاتة دول بيشتغلوا مع بعض بتناغم عشان يضمنوا ان الجسم مش بس بيمتص الكالسيوم، لا، وبيستخدمه صح. وبكده بنكون بنقفل الدايرة. لما بنصلح مستويات فيتامين د الجسم بيرجع يمتص الكالسيوم بشكل طبيعي، والإشارات العصبية في الحنجرة بترجع تشتغل صح، والكحة التشنجية دي بتختفي من جذور. وفي النهاية الشرح ده بيسيبنا مع سؤال مهم جدا، ومش بس للكحة، ده لكل الجوانب الصحية. هل الهدف هو مجرد علاج الأعراض بشكل مؤقت، ولا إننا ندور على المشكلة الحقيقية ونحلها من الأساس؟ التفكير بالطريقة دي ممكن يغير نظرتنا للصحة تماما.